السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وحضراتكم بخير. بسم الله ما شاء الله. قص بأمر الله أول شغلهم. اللي ورا دي النتاية ما شاء الله. اللي قدام ده هيطلع ولد سكري بأمر الله، ده مش حجري. بسم الله ما شاء الله. بص وشه بتدوير الدماغ، اللهم بارك اللهم صل على النبي. دي النتاية، دماغ تتدرس، اللهم بارك. بسم الله ما شاء الله. لاقيين على بعض القص دول بأمر الله. قص أول شغلهم ذكر، اللهم بارك. نتاية ما شاء الله. التواصل معانا بأمر الله على رقم 0100 79 353 99، وأمر الله الشحن لجميع المحافظات.